الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنني أريد أن آذنكم بنشر الحديث ودراسة الحديث والعمل بالحديث وفهم الحديث بطريق جيد وفهم صحيح سليم إن شاء الله تبارك وتعالى. وأنا مع جميع أسنادي آذنكم بدراسة الحديث وتدريسه في كل زمان ومكان.